اي على بيها البيض يخرج لك blanc. انت ما تقلش الزاوش تاعك، ما تمدلو الجوز، ما تمدلو اللوز، ما تمدلو السيلينيوم، ما تمدلو الشيا، ما تمدلو noix de cajou، خلي دار امه كيما يقولوا. اي تمسخر بيا، فحبيت انت يكوبلي لك ما يمدلكش، باينة باينة، تبقى غير à blanc à blanc à blanc حتى يديه ربي الزاوش. حاجة باينة، تهلا في الزاوش تاعك يتهلا فيك خو من الاخر. كيما هنا راهي درت له خلطه صغيرة فيها الشيه، حاجة خفيفة، فيها البيض، فيها الجوز واللوز، وحاجه خفيفة تاع العسيله الحرة تاع الشهده خويا العزيز. وخلي الزاوشي تاعك يتقلش، وما تقول لي ما مدليش نتيجة، نتحداك تعطي له كيما هذا زوج خطرات في السمانه، صدقني غير البيض تلقاه كاع معمر خويا. وربي يصلح الجميع ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.